نظف رئتيك وهدئ سعالك وتخلص من البلغم وعزز مناعتك بهذه الوصفة الرائعة. لقد علمتني جدتي هذه الوصفة واليوم أريد أن أشاركها معك. منذ أن بدأت في استخدام هذا العلاج القوي أصبحت رئتي أكثر صحة من رئتي الطفل. أنا متأكد من أن هذا العلاج القوي سيساعد صحتك، لذا ابق معي حتى النهاية وستشكرني عليه لبقية حياتك. لبدء هذا العلاج الطبيعي القوي سنأخذ ليمونة ونقطعها إلى شرائح. يقوي الليمون جهاز المناعة وهو منشط طبيعي لدفاعات أجسامنا، يزيل السموم السيئة من أجسامنا، لذلك فهو مكون مهم للغاية لهذه الوصفة، وهو مفيد جدا لصحتك. بالتأكيد كان لدي ليمون في المنزل ولم أكن أعرف فوائده. بعد تقطيع الليمون إلى شرائح سنضعه جانبا، وبالنسبة للمكون الثاني سنحتاج إلى 3 فصوص من الثوم مقشرة ومقطعة إلى قطع صغيرة. يحسن الثوم الدورة الدموية ويعمل أيضا كمضاد طبيعي للالتهابات. تذكروا، من المهم جدا أن تكتبوا لنا من أي مدينة تتابعوننا حتى نتمكن من إرسال عناق خاص لكم في الفيديو التالي. سنأخذ أيضا قطعة من الزنجبيل المقشر ونقطعها إلى قطع صغيرة. شكرا جزيلا لجميع الأشخاص الذين يشاهدون مقاطع الفيديو الخاصة بنا ويشاركونها دائما. البركات. الزنجبيل غني بالمعادن والفيتامينات لمكوننا الأخير. سنأخذ بصلة حمراء ونقطعها إلى شرائح. البصل الأحمر أفضل من البصل الأبيض لأنه يحتوي على العديد من العناصر الغذائية ويحسن أيضا وظيفة الجهاز التنفسي لدينا. إذا وصلت إلى هذا الجزء من الفيديو نود منك تقييمه من 1 إلى 10، حيث يكون الرقم 10 جيدا جدا و1 سيئا جدا. عندما يصبح كل شيء جاهزا سنضع جميع مكوناتنا القوية في قدر، ثم نضيف 500 مللتر من الماء المصفى. نتركه يغلي لمدة 10 دقائق على نار عالية حتى تتداخل الفيتامينات الموجودة في مكوناتنا. أيها الأصدقاء، أثناء الغليان نود منكم أن تكتبوا لنا كلمة بصل حتى نتمكن من إرسال قبلة خاصة جدا لك في الفيديو التالي. شكرا جزيلا لك على مشاهدة ومشاركة مقاطع الفيديو الخاصة بنا دائما. البركات. يساعد هذا المشروب القوي في مناعتنا وهو رائع لالتهابات الجهاز التنفسي، لذا إذا تناولت هذا المشروب ستكون رئتيك دائما بصحة جيدة. بعد 10 دقائق قم بإخراجه وتصفيته وسيكون مشروبنا القوي من الليمون والثوم والزنجبيل والبصل جاهزا للاستهلاك. إنه بسيط للغاية. اشربه بدون سكر حيث سيكون كوبا واحدا فقط. تفصيلة مهمة جدا وهي أنه يجب شربه مرة في الأسبوع لمن يعاني من مشاكل في الرئة أو الجهاز التنفسي أو نزلات البرد أو الإنفلونزا. جهز هذا الشاي في المنزل، أنا متأكد أنك ستتحسن. أمي عانت كثيرا من نزلات البرد، ولكن بعد شرب هذا الشاي جربوا هذا في المنزل ولن تندموا.